الليل اولاد على فرجة من عمان ليل الشتاء اولاد على فرجة. بويه عم عذيب الحق، عم عذيب ردوا طلايبهم وياهم. بويه ها بويه. بويه الحق. ها خير ولك، شمالكم؟ الحق. شنو؟ خال الغيوي شماله؟ ضاع ذكره. يا خالي يا خالي. هاي بس خلنا نفتهم السالفة، هو مو بغداد. بلاك تغرجه لكن ما له ذكر له ولا راس غيره. يا خالي يا خالي. هاي بو نهيم تقطع زردومك قطع، خلنا نفتهم السالفة ولكم احكوا. ابوي انا اقول ان ما مش غير رازغيه سمته وشرده. ها يما سميته بلاك جته وانا دفنتها. يا خالي يا خالي. هاي بسك لا تخنس بخالك، اسكت انت. دورتوا عليه بالسلف؟ لا ابوي بس بالبيت. قسم والجف اللي يشفنكم ويخلص منكم، مشونا ندور عليه. يا خالي يا خالي. وخلخلالة تخلخل ضروسك وضروس خالك، مشونا. وين مولي؟ وين مولي؟ وقت تعال انا كبير. اوقف انا اطول منك. ولكم ما جوزون من التصنت، عيب وفشل. خايب خالد قوي يقول ابوي يريد فرحه. لا صدق. بلاكت علي من قتلته وفشختها يا عنتر، علي من رايد تردها؟ خايب هو بدير هذا يتلوق لابوي. لا ولك انا ما تلوق، لكن انا احبها. انهجم بيتك يا قيس بن المتلولح. رحمة النوم هي سكتة وخلنا نسمع. الله يرحم اسمك. شوف ذكرتني باسمك وراح ابكي. انا بس اريد اعرف انت ليش تكرهني؟ انا؟ هو انت لغم جاي طريقك؟ لا خالد ترى ابوي يموت عليك. انشب انت. انشبيت. مش عليك علي. انا اقول ما حكى شيء حتى انشب. بدير. ها ابوي. وصل خالك للباب. يلا خالي. يلا خالي شنو؟ اندل الباب، اندله. جاي منين دشيت؟ من الطوفه؟ عذيب ارد اقول لك حكاية، نظف قلبك، ترى ما ينظف قلبه يتمرض. اخ الغاوي ترى له قلب نظيف ملوانه. ابوي حتى دوبه يغسل بيده. الله يطيح حظك. بس اريد اعرف فهيمه ام وجه على ليل شو تريد منه؟ ما ادري. بويه ايش مالك؟ اقول لك بويه، هي عندها بتمام الزوجة؟ معرفي عليه شو لك تسأل؟ خاف انا تريد زوجه واحدة من بناتها. خايب تظل غم هم اهل البت اللي يخطبون له اهل الولد. جا هم يلقون نسبه مثل نسبتك؟ لا صدق. وروح امي بويه انت شوية بالسلف؟ لا انا مو شوية، لكن ابويا ذول الشيوخ. وانت هم ريس. يا انا ريس يا ابا يا ابويا، كونك غيم مغاميه سنة وحده وروح ابوي سنة وحده اطق المصرفية. طقها. اها. غف. اولا تعليماتك قبل ما انطب البيت عذيب. اولا اللصمه ولصم وماكو واحد غيري يتكلم انا، لكي انه اولا انا الاريف رحمه الله على والديك، وثانيا لكي انه انا ابوكم رحمة الله على والديك، ثالثا لكي انه لا اطيح حظكم. خوش خوش خوش. ايش صار ابوي؟ مو قال لك لا تفك حلقك، لا تفك حلقك. كخر قدامي وتعاركون قدامي قدامي من عيل السذبه قدامي قدامي، وانتم تظلون هيك الصندوق قال لكم لا تظلون فوضوي. مو عمى حتى عمى يوم ولك كانت منوص الرطيح. يلا عدلوا غيافتكم. اقول لك اهم شيء السلك بي الغيافه مهمة كلش. بويا مسدسي وينه؟ المسدس ولك المسدس. بويا يا بويا مثل هذا؟ حصونه مال حصونه يقول لي مثل هذا، هو هذا. انا لقيته مالتي. ولك دشيبه يقول لي انا لقيته مالتي. يلا يلا بويا يلا. عمى عمى حتى عمى. اخي طارق الباب، اخوكم عريف شلتاغ، عريف مديرية شرطة الكرخ، وإن شاء الله مديرية شرطة الرصافة مستقبلا، وولديه عن يمينه الشرطي مشلول شنشول، وعن شماله الشرطي مدلول أبو كشرة. ها ابوي، افتح لهم الباب. اقول لك وهذا ايش عنده جاي؟ يمكنهم عرفوا بهليل وعيد ما موجودين وجوا يولونه. شنو ودوا على شتاك من بغداد؟ كل شي يصير. ها لا، قل له شو تريد؟ شو تريد؟ أفا عليك أخ بدير، أهكذا تستقبلون ضيوفكم؟ بش تريد؟ يوم خروف، وبالمثل يقول يا ضيفنا لو جيتنا لوجدتنا نحن الضيوف وانت افرشونا. وين تخيهم؟ خاب افتح له الباب قبل لا يطلب هاي شيء. تمشي. سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبا هلال، لقد جئتك من بغداد وقد علمت ما فعل بك الأولاد، فهل أنت لي مستقبل أم طراد؟ عذيب الفتان غنى على الأغصان. وإنني فرحان بهذه الألحان. اسكت قبي. الحقيقة يا أبو هلال، أنا من سمعت ببغداد بالحادثة الأليمة التي فعلها بك أولاد الميامين، غصبت المديرية وروح أبوك إلا تعطيني أجازة وأجي أعتذر لك على ما فعله بك أولاد الهجاوس. سهلة يا أبو شنشول، سهلة. أنا يا أبو هلال ولا يهونون أولادي، ودعتك المديرية كلها هنا برقبتي. ايه والشغل يعني ما يمشي اذا ما حطيت به، وروح ابوك يا غفلت عنهم سواعة وحده الشغل كله يوقف عن بكرة ابيه. الله يعينك. ابوي راد يصير مدير ما رضى. لا اقول وزير هم ما رضى. العريف وين ولا؟ فأنا يا أبو هلال جئتك من بغداد، وكان ولم يصح بيدي أن أجيب لك باغة من الأوراد حتى يعني أعتذر لك وأتأسف لك على ما فعله بك أولادي البواسل. أنا من رخصة أبوي. اسكت. أبويا بدير بعد عمك الكبار يحكت الصغار تسكت بعد عمك، عشان ما أشوف أولادي ساكتين على مضر. عود أنا ما أحب السكتة. أنا تهدر دمي. بويا من غير تهذري، عرف شرتاغ السالفة انتهت، بس أنا أريد من أولادك وقدامك يتعهدون ما يوصلون عتبة بابي. ما يوصلون بتاتا. أنا عاجز عجزا كبيرا عن الشكر يا أخي أبو هلال. يلا يا أخي يا شرشاغ ما صارت. بس بعد لا تسويها. اسكت ولك. يلا ما صار شيء. زعاطيط والزعاطيط ما ينوخذ على حكيهم. وبالمثل شو يقول؟ وبالمثل يقول ورب جاهل باكر عقبه يكبر. أنا مو جاهل، أنا زلمة متزوج وراح اصير ابو اولادك الجهال. بابا احنا سلم شفتاغ يا هالجهال يا هالجهال. ابو هلال احنا ما لنا غرض ابو كبار. بس انهم زيدوها. اي والله. تقول له نعاقبهم. عقال عقالين. سير سير. يلا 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 ماكو اي مانع.